شفت لك مفتوح. فاتوا. هي شو ضخمة، معقول هذه بطنه؟ هيك بتقرب معك حتشوف على الطابق دغري طلعوا. ما يبين. والله نحن بنعد من هون هلا مع الصفر، واحد، اثنين، عرفت كيف يعني؟ انه هيك بتبين يعني على التغيير لهذا. طلع. طلعت بالكاميرا، طلعت بالكاميرا على فكرة و بطن هذا منه بطن، مش بطن. هذا منه بطن. لك هيدي السارقة قد ما حاطة يمكن بدهم يسرقوا. ليكي ليكي ليكي، هلا شفتي كيف عم بيطلعوا؟ هلا الابواب ما شايفين من الكاميرا الهبلان؟ ما شايفين. هلا الابواب ليك ليك عم ايوه والضوء عم تضوي لحتى تشوف اذا فيها تفتح او تفوت شيء وتفتح الباب. ليك هاي، ليك هاي، ليك هاي كيف خبرة اسم الله عليها. ليك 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 بايدها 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 ليكي. هي جربت جربت عم تفتح شيء. البصمات، البصمات عم تمحي البصمات، عم تمحي البصمات. لا مش عم تمحي، عم تجرب اذا بينفتح الباب اذا قاسي او لا. كمشت المسكة، حملت حجابها. ليك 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 دقت على الخفيف. جربت الباب محمد اذا هيك بهزهز او لا حتى يفتح معه.